واحد عايزك بر. عواطف ازيكم يا عيال؟ وحشتوني قوي وحشتوني قوي وحشتوني يا عواطف. ازيك يا اختي؟ ازيك عامله ايه؟ في مالك؟ ازيك يا فاتن؟ انا اول ما عرفت طريقك قلت اجي، لازم اشوفك. عايزه اقول لك كلمتين يا اختي. في ايه وغوشتيني؟ انا ظلمتك يا فاتن، ظلمتك كتير قوي يا اختي، وربنا رب عدل عمره ما يرضى بالظلم. ودواني ظلم ليكي وشفت منه عذاب الوان. سامحيني يا فادي، سامحيني ورحمه ابوك اللي تسامحيني. مسامحاكي عشان خاطر ابويا في تربته، مسامحاكي دي روحه حواليا طول الوقت وهي اللي حامياني. مسامحاكي يا اختي. وانا جاي اقول لك ارجعي الحارة، ارجعي يا اختي وراسك مرفوعه، وانا هبقى ضهرك وسندك. والله ما بقاش ينفع خلاص يا عواطف، انا مبسوطه هنا وحياتي بقت كويسه، وان كان عليا قلبي مش شايل. الروح من حديد ما تطلعش ورا حبيبي يا اختي، وانا من كتر القسوه قلبي نسي الوجع وخلاص اتعودت على الوحده. المر اللي شفته يا عواطف علمني كتير قوي، ما هو البني ادم لو ما اتعلمش من اللي حصل له ما يستاهلش يعيش. أنا همشي يا أختي، بالله عليك يا فاتن، لو جرالي حاجة خدي بالك من بعض الشر عليكي. في إيه يا أختي؟ إيه الكلام اللي يوجع القلب ده؟ أنا عارفة إن أنت حنينة وقلبك أبيض، وأنا عمري ما هطمن عليهم غير معاكي. امسكي دول، امسكي، ولو عوزتي أي حاجة أنا موجودة، بس ما تعمليش كده، ما تعمليش كده، ده أنت أختي. سامحيني يا أختي، سامحيني، حقك عليا. أنا ما حوالي.